أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تجوید القرآن 786 چینل میں خوش آمدید۔ دوستو، سبق ہم نے پڑھ لیا تھا آیت نمبر 12 تک۔ آج انشاءاللہ ہم سبق پڑھیں گے آیت نمبر 13 سے لے کر آیت نمبر 23 تک۔ آپ حضرات نے ہمارا پچھلا سبق سن لیا ہوگا، اس کو یاد کیا ہوگا، اچھے طریقے سے مشق بھی کی ہوگی، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آخر تک قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ تو دوستو خود بھی پڑھیں، اپنے دوست احباب کو بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی قرآن پاک تجوید کے ساتھ پڑھ سکیں اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ ہمارا پڑھنا اور پڑھانا اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما کے آخرت کے اندر نجات کا ذریعہ بنے۔ تو چلتے ہیں دوستو، اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك فجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظीम। उम्मीद है कि सबक आपको समझ आ गया होगा। जिस भाई को या किसी बहन को जो बात समझ ना आई हो कमेंट में अपनी बात कह सकते हैं, सवाल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।